ناس كتير فاكرة إن إسرائيل أقوى دولة في المنطقة، بس الحقيقة الوضع مختلف تماماً. إسرائيل دلوقتي محاطة من كل ناحية، ووراء اللي بيحصل ده إيران. بس قبل ما نكمل، لو يهمك تتابع اللي بيحصل بين إيران وإسرائيل اشترك في القناة، لأن اللي جاي شكله كبير جدا. تعال نشوف اللي حوالين إسرائيل. من الشمال في لبنان حزب الله واقف ومستعد، عنده صواريخ كتير ودايما بيهدد. من الجنوب غزة فيها فصائل بتدعمها إيران زي حماس والجهاد، وبرضو عندهم صواريخ وعندهم أنفاق. من ناحية تانية العراق في جماعات مدعومة من إيران بدأوا يضربوا قواعد أمريكية، وده بيخلي الوضع سخن. ومن بعيد شوية اليمن، الحوثيين اللي كمان بيشتغلوا مع إيران وبيهددوا البحر الأحمر، وده خطر كبير على مصر والخليج. يعني بكل بساطة إسرائيل حوالينها ناس جاهزين للحرب، والكل مستني لحظة واحدة. طيب وإحنا فين؟ مصر قريبة من غزة، وأي حرب هناك أكيد هتأثر علينا. علشان كده مصر بتحاول تهدي الدنيا، تكلم كل الأطراف وتمنع أي اشتباك كبير. السعودية بتحاول تبقى في النص، قربت شوية من إيران لكن لسه عندها علاقات مع أمريكا وإسرائيل. نفس الحكاية مع الإمارات. يعني كل المنطقة ماشية على خيط رفيع، لو حد غلط خطوة ممكن كل حاجة تنهار. السؤال دلوقتي، لو حصلت حرب كبيرة إحنا هنقف نتفرج ولا لازم نكون مستعدين؟ اللي بيحصل حوالين إسرائيل مش صدفة، ده شغل سنين طويلة، وإحنا كعرب مش بره اللي بيحصل، إحنا جواه.